كملتي زيارة؟ الله يتقبل. شنو تحتاجين؟ عباية، جبة، حجاب، suit، صوغة، كل هذا وأكثر تلقيه مكان واحد بس وقريب على الحرم. عندهم أجمل الأزياء وأنسب الأسعار، وفوق كل هذا تحصل أجر وثواب من تشترين من عندهم. تعالي أدليك عليهم وادعينا وياك. مقابل باب الرأس الشريف ومستشفى سفير الإمام الحسين عليه السلام الجراحي، ومن يم شارع الشهداء. تعالوا وياي نكمله. دقائق قليلة وتوصلين الفرع شركة مام التابعة لمؤسسة فاطمة عليه السلام الخيرية، وتلقين محل مجهز بأجمل الأزياء من صنع أيادي أمهاتنا العراقيات اللي اختارن الحياة بعزة وكرامة من خلال مهنة الخياطة. والأهم من كل هذا، كل زي تشتريه من مام أنت بشكل مباشر تساهمين ببناء المجتمع وتمكين المرأة العراقية. شنو منتظرة؟ ايد بايد نبني وطننا ونكشخ سوا.